السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي شادي محمد شريف. أنا سوفت وير انجينير، مهندس برمجيات، وشغال مع دكتور فاضل ومؤسسة جسور في برنامج الخاص بالقرآن الكريم وترجمته اللي بتقوم بيها مؤسسة جسور. الهدف من الفيديو ده هو طبعا الترحيب بيكم كمتطوعين معانا إن شاء الله، وتوضيح بعض المهام المطلوبة منكم في خلال فترة تطوعكم. الموضوع باختصار شديد هو إن التطبيق فيه خصائص كتير أو فيتشرز كتير. من ضمن الخصائص دي خاصية تلاوة. خاصية التلاوة زي أي برنامج قرآن كريم بيبقى فيه التلاوة الصوتية شغالة، وبتظهر الآية اللي القارئ بيتلوها أثناء تلاوته. فالطريقة اللي احنا بنبرمج بيها الابليكيشن ده أو التطبيق فيه زي ملف. التطبيق نفسه بيبقى محطوط الملف ده جواه، بيبقى embedded جواه. الملف ده فيه التوقيت بتاع كل آية، بحيث إن القارئ أثناء التلاوة يبقى الابليكيشن بيقدر يعرف هو في أنهي آية تحديدا، وبالتالي يقدر يحدد الآية دي ينورها، أو لو المستخدم مثلا عمل إيقاف للتشغيل فيوقف عند الآية دي، وهكذا. فعلى سبيل المثال أنا هوريكم ملف اللي احنا هنجرب عليه، وهو لصورة النبأ للشيخ عبد الرشيد صوفي. ده مثلا الملف الصوتي. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم. فزي انتوا شفتوا ده ملف كامل في التلاوة بتاعت سورة النبأ كاملة. احنا عايزين نطلع ملف تاني يبقى فيه كل آية من الآيات بتبدأ في الثانية الكام تحديدا. ده الهدف ده احنا عايزينه ليه؟ لأن الملف اللي فيه توقيتات بدايات الآيات ده هيتحط فيه الابليكيشن في البرمجة بتاعته، بحيث إن أثناء القراءة نقدر نوقف عند آية معينة أو نرجع عند آية معينة، والآية اللي تبقى القراءة يعني أو التلاوة عندها تبتدي تنور الآية دي، والآية اللي بعدها تنور، وهكذا. فالبرنامج يقدر يفهم الملف ده وهو شغال هو في أنهي آية. طيب عشان نحقق الموضوع ده إحنا بنستخدم أبليكيشن اسمه اوديسيتي. الابليكيشن ده انا طبعا حملته. طبعا التحميل بتاعه هنبعت لكم الرابط بتاعه، وبتعمل له انستليشن عادي جدا، يعني تنصيب بشكل طبيعي جدا. ده هو شكل الابليكيشن. طبعا الابليكيشن ده فيه فيتشرز كتير جدا. زي ما انتم شايفين احنا مش هنستخدمها كلها. اول خطوه هو البار ده اللي جنب اسمه بلاي باك ليفل. هو في الاصل بيبقى صغير فوق، بس احنا نقدر زي ما انتم شايفين نكبر حجمه او نصغر حجمه. فانا كبرت حجمه تماما وعملت له شدته من هنا، بحيث ان انا نزلته على سطر لوحده واخده كامل. خلاص، هو في الأصل بيبقى صغير ومحطوط بيبقى فوق على اليمين، أنا كبرته خالص تماما كده، بحيث إن تبقى الأرقام فيه باينة، وهنشوف ده لازمته إيه. طيب عشان نبتدي نتعامل مع أول ملف، إحنا هنجيب الملف الصوتي اللي هو بتاع صوت النبأ، ونعمل له دراج أو ننقله، نشده بالماوس من هنا لهنا. ده الملف اتحمل جوه البرنامج. تمام. طيب سريعا كده ايه التولز المهمة هنا؟ طبعا عندنا دي علامة بسم الله البلاي، الرحمن الرحيم. دي علامة البوز بتوقف، دي علامة ستوب بتوقف تماما. هنا ده اللي هو التراك نفسه أو المقطع الصوتي نفسه. زي ما انتم شايفين طول، طبعا أنا هوطي بس الصوت شوية عشان أقدر أشرح لكم وأنا بحاول أشغل. هنا طول ما هو شغال بيتحرك العلامة السهم الأخضر ده، بيقول إحنا في أي مكان بالظبط هو شغال فيه. لو أنا عملت بوز
بيقف في نفس المكان. بلاي تاني بيبتدي من المكان اللي كان عليه حاجة تانية اسمها سيلكتور. السيلكتور ده هو العلامة اللي لو أنا دوست، لو أنا وقفت دلوقتي وجيت دوست في أي مكان هنا في النص زي ما انتوا شايفين، السيلكتور ده بيديني سيلكشن، بختار مكان معين. لو دوست بلاي دلوقتي هيبتدي يشتغل من المكان اللي أنا بدأت، اللي أنا كنت دايس عليه. تمام. لو دوست ستوب حتى ودوست بلاي بيشتغل تاني من المكان اللي أنا كنت واقف فيه، اللي أنا كنت عامل عليه العلامة. طبعا أنا ممكن أعلم على منطقة على بعضها، بمعنى إن أنا أقوم واخد الجزء ده. لو أنا دوست بلاي هيشغل الجزء ده من أوله لحد ما يوصل عند نهايته ويوقف. تمام. فنعلم على واحد تاني أبسط شوية، على جزء أبسط شوية أهو كده مثلا، ونشغل. فهو كده بيشتغل على جزء معين لحد ما يخلص الجزء ده ويقف. دي كلها أساسيات، احنا لسه ما عملناش أي حاجة، بس عشان نعرف ازاي نتعامل مع البرنامج. دلوقتي احنا هنبتدي نشوف المهمة المطلوبة مننا، وهي إن احنا نستخدم اوديستي في إن هو يبتدي يلاقي لنا الوقفات بشكل اوتوماتيك شوية، وبعدين بشكل تلقائي، وبعدين احنا هنبتدي نراجعها ونضيف عليها ونحسن فيها. طيب، التول اللي احنا هنستخدمها جوه حاجة اسمها Analyze Silence Finder اللي قبل الأخيرة، هي التول دي. لما بندوس عليها هو بيقول لي ان انا مش مختار ايه، اني جزء من الصورة او اني جزء من الملف هشتغل عليه. فالهدف انا المفروض اختار الصورة كاملة. طيب عشان اختار الصورة كاملة ممكن اعمل ايه؟ ممكن اعمل زوم ان كامل في الصورة، زوم اوت اقصد كامل، واختارها عن طريق السلكت زي ما قلت لكم. دي طريقة، فكده ممكن هشتغل عليه عادي. او الطريقة التانية ان انا بدوس كنترول ايه. تمام. طيب بدوس Analyze وبعدين Silence Finder. دلوقتي طلع لي قيم، خليني بس ألخبطهم لأن أنا بس بوريكوا دلوقتي تاني. احنا هندور على القيم دي مع بعض ونشوف ايه أنسب قيمة. القيم دي بتمثل زي خصائص. هو الخصائص دي بتوصف له هيعمل الوقفات فين بالظبط. أول واحدة دي بتقول له الصوت طول ما هو منزلش عن المستوى ده فدي مش واقفة، لازم ينزل عن المستوى ده الرقم اللي أنا كاتبه. تاني واحدة هي يفضل قد إيه في تحت المستوى اللي مكتوب ده، بحيث إن هو لو كان فضل وقت أقل من القيمة اللي إحنا هنكتبها فده كده ما تحسبش وقفة، كأنه هو خد نفس سريع مثلا أو ما عملش وقفة. طبعا القيم دي هتختلف من صورة لصورة حسب سرعة القارئ وحسب التقاطه لأنفاسه. بس طبعا مع خبرتكم وإن انتوا هتبتدوا تشتغلوا فهتبتدي تبقى فيه صور شبه بعضها، ونبتدي نشوف ده احنا ممكن برضه نتعامل معاه ازاي. القيمة الأخيرة هو بيقول هنحط الليبل أو هنحط العلامة دي في أني مكان بالظبط. خلاص. فالقيمة الأخيرة دي دايما هتفضل صفر، ده أكيد. فلو أنا شغلت دلوقتي هنبتدي نشوف الليفل عامل ازاي. فهنشوف ان هو لما بيبتدي يسكت بينزل هنا في الحدود دي تقريبا في حدود ال30 الماينس 30. بس المشكلة ان هو بينزل يلمسها ويطلع. انا عايز اقول على مستوى معين هو نزل تحتيه لفترة. فمثلا ممكن اقول المستوى بتاع 24، بس برضه هو احيانا بينزل يلمسه ويطلع. فمثلا ممكن اقول المستوى بتاع، طبعا دي ارقام المكتوبة بس كل الارقام تمشي، يعني ممكن اكتب 19 ممكن اكتب 18 ممكن اكتب، بس هو عشان السكيل او عشان تفريطها على الشاشة فهو كاتب الارقام بالشكل ده. فمثلا لو انتم ملاحظين ان هو احيانا بيقف عند ماينس 21 ويطلع على طول، واحيانا بينزل كتير. فانا عايز اشوف اقل قيمة ممكن، يعني ما ينفعش اقول عند ماينس 30 لان في وقفات قبلها. فانا عايز القيمة اللي هي اقدر اقول ان عندها تحتها تعتبر وقفة.
مثلا احنا ممكن نقول ان القيمة دي ماينس 18 مثلا. خلاص، فده افتراض هنشوف نتيجته دلوقتي، بس هعمل زوم ان شوية عشان اشوف الصورة اكبر. خلاص، فالقيمة دي زي ما قلنا ماينس 18 مثلا. فهاجي هنا على Analyze وهعمل Silence Finder وهكتب القيمة دي 18. خلاص، طيب هو هيقعد قد ايه تحت ال 18 دي؟ اكيد هو مش هيقعد ثانية. ثانية دي كتير بالنسبة لسرعة القراءة اللي احنا سامعينها. في قراءات تانية بيبقى القارئ بيقعد ياخد نفسه في وقت طويل. القراءة دي سريعة. طبعا القراءات السريعة بيبقى الإيجاد فيها أصعب بكتير، فأنا بجرب على قراءة سريعة وصعبة عشان نشوف سوا. فهنا مثلا خلينا نقول إن هو 0.3 أو بمعنى تلت ثانية. خلاص، وادوس اوكي. اللي حصل ان هو هنا عمل لي حاجه اسمها ليبل. الليبل ده هو اللي فيه العلامات بتاعه الوقوف اللي انتوا شايفينها دي. كل علامه من دي البرنامج بيفترض ان دي علامه وقوف. اوكي، طيب خلينا نتاكد منها. فاحنا بنيجي كاننا نقف عندها كده وبدوس تشغيل واشوف هل فعلا دي علامه وقوف ولا لا. تمام، الذي كنتم فيه مختلفون. طيب عشان أراجع العلامات دي لازم يبقى قدامي المصحف كامل، أو على الأقل صفحة اللي أنا براجعها. فأنا هنا أعمل لها تحميل، هصغرها هنا على جنب. خلاص، وهنا هصغر ده بحيث إن أنا أبتدي أراجع مع القرآن، مع المصحف المقروء. طيب بسم الله، هنبتدي نشغل ونتابع معاه ونشوف هل الآيات بدايتها محطوطة صح ولا لأ. أول حاجة هنا هو دي بداية، فأنا لو حطيت هنا، خلينا نعلي الصوت شوية عشان نسمع بشكل أوضح. لو حطيت هنا وشغلت بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، دي بداية بسم الله الرحمن الرحيم. جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. عما دي بداية آية عامة. يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. هنا في مشكلة. ألم نجعل الأرض مهادا دي آية خلصت خلاص، بس هنا البرنامج محطش وقفة. ليه؟ لأن المستوى بتاع الصوت ممكن يكون في المستوى ده. لو تلاحظوا إن السيجنال هنا تخينة شوية، عكس دايما السيجنال اللي احنا بنلقطها اللي هي بتبقى قصيرة شوية، فهي التردد بتاعها الديسيبل بتاعه هنا شوية. يعني لو بصينا كده شغلنا الحتة دي لوحدها هنلاقي إن الديسيبل بتاعها هي مدتها قصيرة والديسيبل بتاعها مش واطي قوي. فهو ما قعدش تحت ال16، او انا كنت القيمه اللي انا كنت كاتبها، انا نسيت القيمه اللي انا كنت كاتبها اللي هي 18. ما قعدش تحت ال18 دي الوقت الكافي اللي هو تلت ثانيه. طيب هل دي تحت ال16 فعلا؟ هو بينزل لماينس 27، بس تبقى كده مشكله في الوقت. طيب عشان ابتدي طبعا انا مش عشان واحده بس هبتدي اغير، لكن لو تلاحظوا ان في كتير جايين ما فيهمش وقفات. يعني هنلاحظ ان في ايات كتير فالوقفات عددها فعلا مش كفايه. يعني وقفات كانت بتيجي في الاول بعدين صار شويه، فالمنطقه دي مثلا دول هتلاقي فيهم ايتين ولا حاجه، هنلاقي ما فيهمش وقفات. وجعلنا نومكم اهي دي سباتا وقفه، وجعلنا الليل لباسا. نفس الموضوع. طيب عشان احل الاشكاليه دي هعمل ايه؟ اول حاجه لازم لو تفتكروا امسح النتيجه اللي طلعت دي، الليبل ده، وبعدين اعمل سيلكت اول اختيار، امسح النتيجه، وبعدين اعمل سيلكت اول اختيار كامل للكنترول ايه. فكده انا اخترت اللي انا هشتغل عليه،
وبعدين أضغط Analyze Silence Finder وابتدي أقلل القيمة بتاعة الوقت. فالقيمة مثلا أخليها 2 مثلا وأعمل أوكي. فهنا بدأ يطلع لي، خلينا نشوف هل هو طلع كويس ولا لأ. وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا نفس المشكلة. فأنا هبتدي أقلل ده، فمثلا خلينا ننزل ده ل16 ندوس أوكي. لو تلاحظوا خلونا أنا غلطت، لازم أمسح الأول وبعدين أعمل سيمبل وبعدين أجرب تاني 16 أوكي. لو تلاحظوا في وقفات جديدة كتير ظهرت. تمام. طبعا وظهور وقفات جديدة كتير ده مش شيء كويس، ما أحيانا ممكن تبقى أنت حطيت وقفات زيادة عن اللزوم، خصوصا لو كان قارئ بيقرأ ببطء شوية وبياخد أنفاس في وسط الآيات، فدي هتبقى وقفات زيادة. طيب حلها إيه؟ إن إحنا نتخلص منها. وفي وقفات ممكن ما تجيش مهما عملنا هي مش تطلع، حلها إيه؟ إن إحنا نضيفها. طيب خلينا نجرب كده تاني المنطقة اللي كان فيها مشاكل. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا طيب وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل. فالظاهر إن ال الوقفات مش كلها موجودة، بس نسبة كبيرة منها موجودة. طيب أنا عايز أعرف عدد الوقفات اللي طلعت لي، أعرف منين؟ باجي هنا بدوس edit، الوقفات دي اسمها labels، فباجي على labels وبقول له edit labels. المفروض هو بيطلع لي قائمة بكل الوقفات اللي هو اقترحها. طيب الوقفات اللي هو اقترحها دي عددها 29 وقفة تقريبا. إنما عدد آياتها كام؟ فعدد آياتها 40 آية. فهو كده طلع لي وقفات عددها أقل من الآيات بس عددها قريب شوية. طب أنا لو عايز أزود الوقفات هعمل إيه؟ همسح تاني وأجرب. الموضوع كله عبارة عن تجربة لحد ما نلاقي القيمة الأنسب. طيب لو أنا قللت ده شوية خليته 14 مثلا ودوست أوكي، نشوف عدد الوقفات اللي طلعت قد إيه. edit labels edit labels. طبعا هنلاقي القيمة زادت وأحيانا ممكن تلاقيها زادت جدا. طيب القيمة دلوقتي 42 وده رقم قريب جدا من عدد الآيات، فده مؤشر كويس إن إحنا تقريبا عدد الوقفات موجودة قد عدد الآيات، فكده تمام. عايزين نجرب بقى نسمع ونراجع مع القرآن نفسه. خلينا نشغل ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم طيب المنطقة اللي كان فيها مشاكل. الأرض مهادا والجبال. طيب هنا في مشكلة، ألم نجعل الأرض مهادا ما جاتش الوقفة بتاعتها. طيب الحل إيه؟ الحل إن أنا أضيفها بنفسي. بتاع الوقفة هنا مثلا مهادا والجبال هنا أنا عملت سيلكشن، دوست هنا والجبال أوتادا. خلاص. أنا طبعا بعمل زوم قدر الإمكان بحيث إن أنا أبتدي عند بداية الموجة أو الويف، عند بدايتها، مش يعني بتبقى الصوت مختفي تقريبا وبعدين بيبتدي القارئ يتكلم، فبعمل عند بدايتها. فهنا دي بداية الآية. جميل جدا. أنا بقى بعد ما عملت كده دوست هنا، أنا محتاج أعمل وقفة شبه دي، فأنا عملت خلاص دي البداية بتاعتي. بتأكد تاني بدوس بلاي، بتأكد إنها صح، بدوس بوز وباجي هنا تحت بدوس كليك يمين في أي مكان، مفيش مشكلة. كليك يمين عمل لي خط مماثل للخط اللي فوق. بكتب أي حرف، فعلى سبيل المثال اس زي اللي هو مكتوب كده. أنا عملت وقفة في المكان ده، خلاص المكان ده بقى فيه وقفة. طبعا احنا المفروض ان احنا نراجع الآيات كلها ونتأكد ان كلها ليها وقفات. فممكن
نجرب مثلا الجزئية دي. ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا فمثلا دي واقفة هنا المفروض نضيفها تاني. بنضيفها ازاي؟ اعمل زوم اتأكد. فدي الصوت هنا اهو واطي وهنا هيبتدي يعلى، فانا اتأكد تمام. فانا لازم ابتدي من هنا، فباجي هنا بقى مش على السطر اللي فوق، لا في النص، وبضغط ضغطة واحدة على المكان اللي انا متخيل ان هو البداية، واسمع تاني ادوس بلاي. تمام كده، هي دي ده المكان غالبا المظبوط للوف. طبعا هو لو بيتحرك بعدها بتحرك بالسكرول ده لحد ما الاقي الخط اللي انا حطيته. من تحت امام الخط ده بدوس في الجزء اللي تحت اللي هو بتاع الليبلز، بحط كليك يمين رايت كليك، بتديني خط مشابه، وبعدين بحط اي حرف على سبيل المثال حرف الاس وادوس انتر. كده انا اضفت ايه الليبل ده. طيب لو انا الليبل ده غلط، يعني ليبل تاني موجود، مثلا الليبل ده مش آية، فاكيد هنلاقي حاجة زي كده. مثلا هنا اتوقع ثجاجا لنخرج به حبا. هنا في مشكلة، ماء سجاجة. هو المادة بتاعت ماء اعتبرها كان صوت الشيخ واطي شوية فيها، فاعتبرها وقفة، فدي وقفة غلط. هي واقفة في وسط ماء سجاجة. ماء ثجاجا لنخرج به فهي دي الوقفة دي تعتبر غلط. طيب أحذفها إزاي؟ باجي هنا على العلامة بتاعت الإس، اسمها الإس دي، وبعمل ديليت ليبل. تمام كده الوقفة اتحذفت، ودي بقت الوقفة اللي موجودة. باجي هنا عليها قدامها فوق وبضغط وبدوس بلاي. لنخرج به حبا ونباتا، ده فعلا بداية الآية، وهكذا براجع الآية كاملة. طيب بعد ما خلصت المراجعة بعمل إيه؟ بعمل من جوه ملف فايل، وبعدين export، يعني إن أنا بستخرج حاجة منه، وبعدين إحنا قلنا الوقفات دي متخزنة في حاجة اسمها labels. export labels. تمام. هيبتدي يقول لي أنت هتخرجه في ملف اسمه إيه. طبعا أنا يفضل إن أنا أخرجه برقم الصورة سيف. كويس. تعالوا نشوف إيه اللي حصل. المفروض ان هو ده اهو ملف، بفتحه عندي الوقفات، كل وقفة قصادها كلمة اس. اللي يهمني في الملف ده كله كأن الرقم اللي هو اللي في العمود الأول. هنشوف الفيديو الجاي ازاي هنتعامل مع الملف ده. بداية الفيديو هتبقى الملف ده. وطبعا خلاص يعني البرنامج كده، الآية الصورة دي طالما خلصناها بنقفلها ونبتدي ننتقل نتعامل مع الصورة اللي بعدها. أنا حابب أشكركم في نهاية الفيديو، وأتمنى إن يكون الفيديو إن شاء الله بسيط. ممكن لو عندكم أي أسئلة تبعتوا أو تكتبوا كومنت على الفيديو. أتوقع إنكم تبعتوا بالإيميل هيبقى أسهل. جزاكم الله خيرا وشكرا على المتابعة، وألقاكم في الفيديو الجاي إن شاء الله.